اكشن على طول بتصور. انفصلوا؟ لا رجعوا. ازعجت ابثرت لا تنسى الاشتراك والكومنت والاعجاب وفعل ايش؟ طرين الجرس. يلا يا ابوي ارحب يا رجال. مين واصل معنا ترند يا ابوي؟ باي باي سويكت ويلكم مسلم معمر. حيث ان ذكر مسلم معمر خلال تغريدته في تويتر انه جاء الى نادي النصر رئاسته مع اعضاء بعد دعم الامير خالد بن فهد بن عبد العزيز، وايضا دعم اكثر من 37 عضو ذهبي النصر. يا سلام. مع السلامة سويكت بعد 2 كاس سوبر. رجع من جدكم رجع. اي والله رجع. وتم تنصيب الدكتور صفوان سويكت مدير شركة النصر للاستثمار. يا حبيبي يا سويكت ويلكم باك. من العشم بعاتبك وما بعد الغياب بتسألين، محسود على عودك يا جميل. لبيك والله يا الرياض. الله عليك يا ابو ناصر. من خلال حسابها الرسمي اعلن تركي الشيخ اعتزال كتابة الشعر. والله خسارة. انفصلوا؟ لا رجعوا. انفصلوا؟ رجعوا. انفصلوا؟ ازعجت ابثرت يا اخي. نادر وسعاد زودوها هذول مرة اتفقوا على حل. والله انا تركتها وقمت تصيح وصدقنا ودخلنا دراما. فجأة تطلع تقول انا ببيك. تمر اسبوعين والله ودي ارجع لك. والله لو ما راح ارجع. وبكره تكون معكم لايف في الانستغرام وبعلق خفايا المستور. يلا ننتظر وبعد يجي خفايا المستور يقول ما ستر على مسلم ستر الله عليه يوم القيامه. يعني لازم تجيبوا الكلام لنفسيكوا يعني. يا عمي قولوا لي ايش وضعكم؟ طب انتم شهرون على راسنا. والله قصتكم اقسم ما تصح حتى مسلسل هندي. ليش فيلم هندي. الفنانه الغديره حياة الفهد. اشتدي فنانه كويتيه كلنا نحبها لا يختلف اثنين. العام الماضي 2020 طلعت لنا مسلسل تمثلين دور اليهودي ام هارون. بلعناه وقلنا بس رمضان 2021 تمثلين دور مارغريت. والله ما حلوه يا زينه. عليك خالتي قماشه ارقى يوسبيسه ام هباش. حلوه يا مره حياة الفهد. لا تكثرين ملح ترى الطبخه تصير بعد مو بحلوه. كل عام وانتم بخير. لا تقتل المتعه. وصل معنا ترند لا تقتل المتعه. رجل اهل القصيم يا لبه القصيم اهل بريد وغراها وعنيزه يا لبه ما شاء الله قال انتشر في مقطع له لا تقتل المتعة يا مسلم، خلي الناس تستمتع. صدق ما انتهى الترند حقه. حتى طلبه تركي يا شيخ ابو ناصر قال مطلوب لدينا. والله لا تقتل المتعه. سمعوا صوتك لا تقتل المتعه. في الختام اتمنى ان وفقنا في هذه الحلقه. مين واصل معنا ترند مع برنامج سمعنا صوتك. نقول لكم مع السلامه. اخوكم فهد الصقر. سلام. اصبر. اعلنوا خبر سال لجميع الرياضيين والجمهور الرياضي. تم اعلان عوده الجمهور في يوم 5 شوال. 40% من حضور الجمهور بس في شرط لابد يكون عندك تطبيق توكلنا محصن. يعني يا حبيبي بادر فاخذ التطعيمه. سلام.